شيل. حتى في كل علم صاير كله قانون الجاهلين. مرحبا، كيفكم؟ اليوم حفلة عيد ميلادنا 16. طبعا اخيرا اخيرا صرنا sweet 16. Yeah. So طبعا احنا ليش اليوم عملنا عيد ميلادنا ومش قبل 17 يوم ب1/9؟ علشان كان عندنا دوام ومدارس وقصص، فانه بس عادي بضل الشهر كله عيد ميلادنا لانه شهر 9 يعني. فهلا تعالوا خلينا نورجيكم الصالة واحكوا لنا رايكم فيها. يلا. طبعا اول ما تفوتوا على الصالة رح نلاقي هون ال photo booth زي ما شايفين. طب فوت يلا. اوه صح، لسه تعالوا هلا تعالوا نورجيكم نورجيكم الشيء اللي حيحرك الحفلة اللي هو ال DJ. Yeah. وطبعا شكر كبير لنغم وشركتها لانه هم ساعدونا نعمل هالمكان. اسم الشركة White and Black Management. Thank you كثير و We love you so much. Love you so much. كيفك؟ اخبارك؟ شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل يا طويل العمر، شيل. كل عام وانتم بألف خير يا رب، وإن شاء الله لل100 سنة، وألف مبروك على 10 مليون، ومن نجاح لنجاح. بحبكم كتير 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 كتير، يا رب أشوفكم أنجح بنتين في الحياة كلها، مش بس باليوتيوب، لا بالحياة كلها. إن شاء الله كل عام وهن بألف خير ويصلوا لأعلى المراتب إن شاء الله يا رب. بحبكم كتير و happy birthday لصحباتي في التيك توك. روان وريان، ان شاء الله يكون هاي السنة والسنين اللي قدام كلها فيها تحقيق كل احلامكم وامانيكم، وتكونوا ذخر لاهلكم لانكم ما شاء الله عليكم بتجننوا. Happy birthday, love you. انتوا بتعقدوا بتعقدوا بتعقدوا، حلوين. Happy birthday. بحبهم والعمر كله يا رب. بدي احكي لهم كل سنة وانتم سالمين، وبتمنى لكم حياة مليئة في النجاحات. مبروك ال10 مليون، وان شاء الله يا رب عقبال ال100 مليون اشوفكم من انجح الناس. حتى في كل علم صاير كله قانون الجاهلين. انت اكبر دليل لكلمة مستحيل، انت اكبر اسم جدل عرفتها الجاهلين. شفتك يا عيني يا حبيباتي اخواتي، بحبهم كثير كثير كثير، الله يخلي لي اياهم يا رب، وكل عام وهم بالف خير. كل عام وانتم بألف ألف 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 خير يا رب، ومبروك ال10 مليون، عقبال ال20 مليار. الله يوفقهم، هم بيجننوا، هم بيعرفوا انا قديش بحبهم، بيجننوا وبعرف قديش بحبهم. الله يوفقهم يا رب، وكل عام وهم بخير، وان شاء الله من نجاح لنجاح يا رب. كيف بس في حدا حكى زيي هيك؟ والله اني شاطر. اولا هسه سؤال، لو فرضا نانسي عجرم عملت لي follow. اللي بعده يلا. عبال 100، وكل عام وانتم بخير. هي كتير كلمات مش كلمة واحدة. صراحة بحبهم كتير، يعني هم أكتر favorite twins عندي، يعني بجننوا الصراحة، كتير طيبين كتير cute، والله يوفقهم يا رب، وإن شاء الله دايما يكونوا ناجحين بحياتهم كلهم. روان وريان اثنين زي العسل وموهوبين منذ الصغر. هذا الاشي بخلينا نطمح لمستقبل كثير بجنن لهم، وان شاء الله نقدر نحتفل معاهم سنة على سنة على سنة لل100، وكل عام وهم بخير. طبعا الاخت الصغيرة عندنا هون، تفضلي كلمة لروان وريان. كل عام وانتم بخير روان وريان my favorite twins، وان شاء الله كل ايامكم سعيدة. ريان وروان احلى شيء صار بحياتي، كل عام وانتم بخير يا ماما، وان شاء الله بتوصلوا لاعلى المراتب، وانا كثير كثير فخورة فيكم. Happy birthday، ان شاء الله العمر كله يا رب، وكثير كثير فخورة فيكم انه انتم وصلتوا لهالمرحله بعمر عن جد صغير، ما شاء الله عليكم، الف الف مبروك، شو كل عام وانتم بخير. Happy birthday وعقبال ال 100 سنة. يعني مني ومن تلسكوب كل عام وهم بألف خير يا رب، وإن شاء الله بنتمنى لهم التوفيق. هم مبدعات، وإن شاء الله بصيروا بوصلوا للهدف اللي دائما هم بيسعوا له، إنهم يكونوا بالقمة إن شاء الله. Happy birthday روان وريان، ان شاء الله بشوفكم بأعلى المراتب إن شاء الله يا رب. أحلى روان وريان، ربنا يتمم بخير إن شاء الله وعقبال كل سنة. كلمة لروان ريان، ألف مبروك. أو نحكي كل عام وأنتم بخير، بعدين ألف مبروك بمناسبة ال10 مليون، وسمعت كمان 11 مليون، وقد صار عمركم 16، عقبال 16 مليون.